بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اولا استسمح على البارح حيت ما درت لكم هذا الفيديو كما قلت لك، استسمح مره اخرى. بالنسبه لي موفمون بلان او بيان لو بروجيكتيل، تسمى كذلك لو بروجيكتيل هي بالعربيه القذيفه. علاش كتعتمد elle se basait sur un projectile قذيفه ديما كناخدوها de petite dimension كتكون صغيره de masse m avec aussi avec une vitesse. On lance ce projectile avec une vitesse v0 c'est-à-dire à l'instant t est égal à 0. ديما كناخدو هاد لا بوزيسيون ديالو initial هو t est égal à 0 c'est-à-dire t est égal à 0 et les coordonnées ديالو ممكن les coordonnées ديالو c'est-à-dire x et y ممكن يكونوا l'origine ديال لو روبير، ممكن ما يكونش في هاد لو بروجيكتيل، ممكن ما يكونش في لوريجين ديال لو روبير. ممكن مثلا ناخدو هاد لو روبير هو هذا هو لاكس دي زيكس وهذا هو لاكس دي زيغريك باغ اكزومبل. صافي، اذا هاد لو بروجيكتيل هذا طلقناه بيان اون لو لونس افيك ان اونغل الفا بارابور à l'horizontale. هذا هو الهوريزونتال يعني الافقي، المستوى الافقي وبيان لاكس هوريزونتال. صافي، اذا هاد البروجيكتيل ولا هاد القذيفه هادي رسلناها بواحد السرعه اللي هي في زيرو. اشنو غدير هاد البروجيكتيل هادي؟ غتبع واحد تراجيكتوار هو المسار، هذا كيتسمى تراجيكتوار، المسار. صافي، اذا شنو عندكم هنا في الدرس؟ في هذا عندكم لينونسي جي اذا علاش كيعتمد هذا؟ قلنا كيعتمد هذا البروجيكتيل على هذا المنحنى، ديما كيكون بحال هكا. ممكن هذا البروجيكتيل واخا غادي نجي ليه ونقول لكم ممكن ما يكونش في هذا في اصل المعلم. اذا غادي نطبقوا القانون الثاني ديال لو دوزيام لوا دو نيوتن. باش نطبقوا ديما بو ابليكون لا دوزيام لوا دو نيوتن il faut suivre quelques étapes. La première étape, c'est de déterminer le système étudié. Deuxième étape, l'inventaire des forces, c'est-à-dire le bilan des forces. Le système étudié, toujours, c'est le projectile. L'inventaire des forces, c'est-à-dire les forces appliquées à ce projectile. هنا ديما كيكون عندنا P اللي هو لو بوا. صافي، هذا اللي كيكون عندنا في هذه الحالة لو بوا. ولكن في الحقيقة راه كيكون عندنا لي فروتمون ديال لير، لي فروتمون دو لير، اي il y a aussi la poussée d'Archimède FA، la poussée d'Archimède. ولكن هنا كناخدو هادو كاملين نيجليجابل، FA ou bien petite f اللي هي هاد لي فورس كاملين دو فروتمون ou bien de la poussée d'Archimède on le prend négligeable, c'est-à-dire leur intensité est égale à peu près à 0. اذا اللي كيبقى عندنا ديما هو لو بوا. مزيان، كنجيو هنا كنمثلو هاد لو بوا، ما كنمثلوش لو بوا هنا. تذكروا دائما ما تمثلوش لو بوا هنا، جيو حتى هنا ومثلوه. مثلا هاد القذيفه هادي ولا هاد البروجيكتيل الا وصل هنا كيفاش غيكون لو بوا ديالو؟ لو بوا ديما كيكون تحت تيرك تعامدي على لو بلون اوريزونتال، هذا هو لو بوا. صافي، اللي هو نيت كيكون معاه الجي. شنو هو الجي؟ هو لانتونسيتي دو شون بوزونتور، بتي جي. هو هذا بتي جي لانتونسيتي دو شون بوزونتور، حتى هو ديما تيكون مع بي. اسمي، اذا غادي نكتبو دابا هذاك لا لوا دو نيوتن، لا سوم دي فورس extérieures appliquées à ce projectile est égale m à g toujours. Ça fait مزيان. Donc c'est quoi la somme des forces? C'est P. P est égal à M fois AG. L'état suivant, c'est la projection. La projection de cette relation vectorielle sur la projection de cette relation vectorielle sur le repère. Donc le repère اللي عندنا اللي هو R O et G. علاش هنا R O et G؟ حيت عندنا قلنا في الاول عندنا لو روبير لوريجين ديالو هو هذا O، وهذا لا بروميير اكس دي زيكس ديما كيكون مع اي و Y كيكون مع جي. صافي، مزيان. اذا غادي ناخذ دابا هاد لا غولاسيون هادي ونديرو ليها الاسقاط، لا بروجيكسيون.
بي هي ممثلة عندنا، ولكن كيفاش غادي تكون ممثلة عندنا إلا بغينا نمثلو لا ريبريزونطاسيون دو فيكتور دو لاكسيليراسيون؟ حتى هي كتكون ديما، عقلوا على هادي، كتكون ديما مع لو سونس دو فيتيس، كتكون ديما افيك لو سونس دو فيتيس. الا كان هاد الجسم نازل يعني حتى ديك غادي تكون حتى هي مع لو كور، ديما كتكون لتحت. هذا في حالة الا كان الجسم نازل. الا جاب لك الجسم طالع حتى هي غتكون عاوتاني مع الجسم طالع، غتكون افيك لاكس ديزيغري. مزيان، اذا غندير دابا لا بروجيكسيون سور بروميير اكس او اكس بحال هكا. اشنو غيعطينا بي الا درنا ليه الاسقاط؟ لا بروجيكسيون دو بي توجور اي بيربونديكولير. الا كملنا غادي لقانا عمودي، c'est-à-dire perpendiculaire à l'axe horizontal. Donc la projection d'allo غنكتبو هو px est égal m a g selon x. الا خدينا هاد px ودرنا ليه الاسقاط على x غادي نلقاو هو صفر لانه عمودي. صافي، est égal m fois a g x. مزيان. دونك اذا شنو غنستنتجو من هادي؟ غنستنتجو ان ا اكس ايتيغال، غادي نجيبو هاد ام هنا يعني 0 سور ام ايتيغال ا 0، يعني لا بروميير كوردوني دو لاك دو فيكتور اكسيليراسيون سولون لاكس دي زيكس. مزيان، اذا غادي نديرو دابا سور دوزيام اكس اللي هو او ايغريك ايتيغال ا كومبيان؟ بي sur y pi y est égal m a g sur y، c'est-à-dire a g y. هنا ما كنديرش ملي كندير لا بروجيكسيون، ما كنديروش لي فيكتور. صافي، implique c'est quoi p avec y؟ la projection نرجع للشكل، ها هو p le sens ديالو en bas mais y le sens ديالو en haut، c'est-à-dire deux sens opposés. كنديرو moins p est égal m fois AGY. AGY اشنا هو P هو moins M fois G. Toujours P est égal à M fois G. Donc AY est égal à combien? AY ou bien AGY est égal M à M on simplifie par M est égal moins G. Il nous reste moins G. Moins G. صافي، اذا حنا لقينا ا اكس ولقينا ا اي. اذا هادو كيتسموا لي كوردوني دو فيكتور اكسيليراتور ا جي. لي كوردوني دو فيكتور اكسيليراتور ا جي واللي كيتكتبوا مثلا بحال هكا ا جي ا اكس ايتيغال ا ايغريك ايتيغال، او بيان ا جي اكس ايتيغال 0 ا جي ايغريك ايتيغال موان جي. صافي، الا عندنا les coordonnées, on peut calculer ou bien on peut déterminer la valeur de AG, c'est-à-dire la norme de AG. L'est égal toujours racine des coordonnées de la somme des coordonnées à la puissance de AX au carré plus AY au carré. وديما عقل ديما راه كنلقاو ديما بحال هكا، يعني هاد الشيء ديما كنعاودوه. ديما كتلقاو عندنا كيكون عندنا بروميير اكس اللي هو دي زيكس باغ اكزومبل، و دوزيام اكس ديما كيكون لو سونس انفيرس دو بي، ديما كنلقاو بحال هادشي. صافي، ولكن غير خصنا كل مره نعاودو نبرهنو عليه. مزيان، اشنو عندكم عاوتاني هنا؟ واخا لي كوردون لي كونديسيون انيسيال، واخا نجيو دابا علاش هادو par intégration. On peut déterminer la relation de Vx et de Vy. La relation de Vx et de Vy. واخا نعقلو دابا على هادو غادي نجبدو منهم Vx و Vy. كنعرفو on sait que Ax est égal d2Vx sur d2T. Voilà. وكذلك AY est égal d2Vy sur d2T. صافي، مازال. اذا دابا شنو بغينا هاد Vx
شنو هي لا غولاسيون دو في اكس، شنو هي لا غولاسيون دو في ايغريك. ها اذا كيفاش غادي نجبدوهم؟ غادي نجبدوهم باغ انتيغراسيون. وقيلا راه درتو الانتيغراسيون في الرياضيات، كنقولو باغ انتيغراسيون كوا باغ انتيغراسيون، وكنكتبو في اكس. بعدا قبل ما نكتبو هذا، شنو هو هاد ا اكس اللي قلنا هو دي دو في اكس على دي تي، شحال كيساوي زيرو. اذا شنو هو دي في اكس اللي غندير ليه لا ديريفي ويعطينا زيرو، c'est-à-dire في اكس c'est une constante est égal une constante ثابته. وشنا هي هاد لا كونستانت هادي؟ عقلوا عليها ديما الا عندنا لقينا بحال هكا كونستانت، يعني هاد الشيء اللي كتبنا في الاول ا تي ايتيغال زيرو، غنزيد ليه لا زيرو، يعني في اكس زيرو، c'est-à-dire quoi في اكس à l'instant t ايتيغال زيرو. اذا هادو اللي كيتسموا لي كونديسيون انيسيال. لي كونديسيون انيسيال واخا تنكتبوا هذه في غريك ونرجعوا لهاد لي كونديسيون انيسيال ونلقاهم بجوج. هنا كذلك شنو غنديروا؟ في ايكغيك هنا قلنا ا ايكغيك هو دي دو في ايكغيك سور دي دو تي. وشنو هو ا ايكغيك اللي لقينا قبل؟ هو موان جي، وهذه سي اون فالور كونستانت، هذه قيمه ثابته. على عكس هنا راه نول تيكال زيرو. صافي. اذا الا كانت عندنا بحال هكا اون فونكسيون لا ديريفي دون فونكسيون في ايكغيك ايتيكال ا اون كونستانت، يعني شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ واش درتوها وصلتها في الرياضيات ولا مازال؟ اشنا هي كنديرو عاوتاني باغ انتيغراسيون ديريكت. وشنو كنكتبو؟ في ايغريك ديالنا اللي بغينا كيساوي اشنو؟ الا عندنا ثابته كونستانت، سيدير هاد لا كونستانت اللي هي موان جي فوا كنضربوه في تي بلوس اون اوتر كونستانت. وشنا هي هاد لا كونستانت هادي؟ موان نعاودو هادي موان جي تي بلوس اشنا هي هاد لا كونستانت؟ هي في ايغريك بحال هنا، هي في ايغريك ونزيدو ليه زيرو، في ايغريك زيرو، سيدير في ايغريك ايتيغال ا زيرو ا لانستون تي ايتيغال ا زيرو. صافي. اذا نمشيو دابا نحددو هاد في اكس زيرو و في ايغريك زيرو، نحددو هاد في اكس زيرو و في ايغريك زيرو. مزيان. غادي نرجعو هنا باش نحددو هاد في اكس زيرو و في ايغريك زيرو. غادي نرجعو ديما للشكل، ديما كنجيو للشكل وكنخرجو منو هاد في اكس زيرو و في ايغريك زيرو. عندنا في زيرو، كيفاش غادي نلقاو هداك في اكس زيرو و في ايغريك زيرو؟ في اكس زيرو اي في ايغريك زيرو سون لي كوردوني de vecteurs vitesse instantanée à t est égal à 0، يعني ديال في زيرو الإحداثيات ديال في زيرو، لي كوردوني دو في زيرو. اشنو غنديرو؟ غادي نجيو لهنا وغنديرو لا بروجيكسيون دو في زيرو. إذن هذه هي في اكس زيرو وهذه هي في ايغريك زيرو. إلا عندنا الشكل بحال هكا وعندنا الزاوية لونكل الفا، راه ممكن نحددو هاد في اكس زيرو و في ايغريك زيرو. اشنو هو؟ إذن في واخا نقولو هنا هذا عندنا هنا مثلث قائم الزاوية. إذا هنا هذا المثلث هذا مثلث قائم الزاوية، حيت درنا لا بروجيكسيون اورتوغونال. هنا اوسي لا بروجيكسيون اورتوغونال. صحيح. هاهو مثلث قائم الزاوية. إذا في اكس زيرو بما انه هنا كيمثل المحاذي، يعني غنستعملو كوسينوس الفا ايتيغال في اكس زيرو سور في زيرو، ايوا الوتر. اي هنا الى بغينا هاد في ايغريك زيرو راه هو نيت هذا، بغيت نبينو ليكم راه هو هذا. اذا هذا هو في ايغريك زيرو.
إلا هذا الشكل يكون مكدر غادي تلقاهم مقاد. خلينا ما قديتش الشكل مزيان. دونك إذا غنستعملو هنا السينوس. سينوس ألفا إتيغال في إكغيك زيرو سيو في زيرو، ديما مقابل على الوتر. إذا ديما الوتر هو في زيرو. إذا كوسينوس ألفا، راه بعض المرات كنكتب وما كيبانش داكشي اللي كنكتب. كوس ألفا هو في إكس زيرو سيغ في زيرو، إي سينوس ألفا هو في إكغيك زيرو سيغ في زيرو. مزيان. المهم إلا فهمنا الشكل غادي نجبدو منو هاد العلاقات. من هادي الأولانية غادي نستنتجو في إكس زيرو اللي بغينا شنو هو ديما غادي تلقاو بحال هكا في زيرو كوس ألفا غالبا. وبالنسبة لفي إكغيك زيرو إتيغال في زيرو سينوس ألفا. إذا هادو هما لي كونديسيون إنيسيال اللي قلنا قبيله هنا. لي كونديسيون إنيسيال. كنجي دابا كنعوض هنا، غادي نجي هنا ونعوض فيه في إكغيك زيرو بالقيمة ديالو، وهنا في إكس زيرو بالقيمة ديالو. إذا شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بلي في إكس إتيغال في زيرو إكس ولا في إكس زيرو إتيغال في زيرو كوسينوس ألفا. في إكغيك إتيغال موان جي فوا تي بلوس في إكغيك زيرو. هو في إكغيك زيرو في زيرو سينوس ألفا. صافي. إذا هادو هما آخر حاجة كاينة في هاد الفوتو اللي صيفط ليها. إذا هادو هما لي كوردوني دو فيكتور فيتاس ou bien les équations du vecteur vitesse, les équations de vitesse, les équations horaires de vitesse. كتسموا كذلك les équations horaires de vitesse.